السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد لي أوقاتكم بكل خير. كيف حالكم؟ إن شاء الله تمام. اليوم بإذن الله عز وجل حتكلم عن كم تريك مهم جدا ممكن يفيدكم إن شاء الله تعالى، وخلوه في بالكم دائما في اختبار الهيئة. في بداية الاختبار أنتم حتجلسوا على الكمبيوتر. لما يدخلوا بياناتكم على الكمبيوتر حيشتغل عندكم اورينتيشن مدته 5 دقائق تقريبا. الاورينتيشن يخلص في دقيقتين لو كنتوا سريعين، وحيبقى لكم 3 دقائق. طبعا من الاشياء الجميله اللي هم وفروها لنا في الاختبار انه يدوكم سماعات عشان تلبسوها وتعزلوا اصوات، ويدوكم زي البورد. البورد هذا الكتروني او نقدر نقول سيمي الكترونيك، ما هو يعني سمارت. تقدروا تكتبوا فيه بقلم خاص عندهم. تكتبوا فيه النوتات، الاشياء الاساسيه اللي حابين تكتبوها. يعني بدل ما تطلبوا ورقه وقلم، لا، عندكم بورد تكتبوا عليه. طبعا البورد لو ضغطت زر فيه حيمسح كل شيء، فانت افضل شيء تكتب النوتات الاساسيه اللي تبغى ترجع لها وقت الاختبار. طيب، وعشان نستغل هذا الشيء اللي وفروا لنا هو الهيئة إن نكتب على البورد، في أشياء أساسية ومهمة تعتمد على الريكول، زي مثلا جزئية الميرمر، زي مثلا جزئية البرولونجيشن تبع البي تي تي أو الاثنين مع بعض، أو البليدنج تايم. يعني لو كتبناها على بورد وجاء سؤال في الاختبار، يصير ما يحتاج نقعد نفكر هذا الصح ولا هذا الغلط، خلاص نطالع في البورد ونشوف الإجابة الصحيحة كيف ونقولها على طول على السؤال. فاهمين كيف؟ يعني قبل ما يبدأ الاختبار خلال ال3 دقائق، احنا زي ما قلنا انه في 5 دقائق اورينتيشن، دقيقتين نشوف الاورينتيشن، وخلال ال3 دقائق اكتب كل النوت اللي تبغى ترجع لها وقت الاختبار، وابدأ الاختبار. صدقني بإذن الله عز وجل حترتاح في أسئلة الميرمر، حترتاح في أسئلة البليدنج، أسئلة البي تي تي والبي تي والشلة هذولا. تمام؟ جاهزين؟ إن شاء الله تعالى بإذن الله حنبدأ نشرح الميرمر بطريقة بسيطة. طيب، حنبدأ الآن نتكلم عن أنواع الميرمر. حنبدأ بالسيستوليك ميرمرز. زي ما انتم شايفين أنا راسم الكلافيكل وراسم الاسترنم. رسمت 4 مربعات، حطيت مربع وخطين: منطقة الأيورطة هنا، منطقة البلمونري، منطقة الترايكاسب، ومنطقة المايترال. هذا المربع يتكتب على البورد على طول. تمام؟ وحنشوف الآن إيش حنكتب داخل كل مربع بطريقة إن شاء الله تعالى الكل حيتذكرها وقت الاختبار. طيب، بعد ما كتبنا المربعين، كل ما راح يكتب في هذه المربعين هنا يعتبر ejection systolic murmur، وكل ما راح يكتب في المربعين اللي تحت في منطقة المايترال والترايكاسب يعتبر pan systolic murmur. وحنعرف الحين كيف نعبي المربعات بطريقة تسهل لنا الحفظ والاستذكار. طيب، وزعناهم على المربعات. المربعين اللي فوق كتبنا فيهم ال A هنا مرة ثانية، وال B مرة ثانية، والM كتبناها مرة ثانية هنا، والT كتبناها مرة ثانية هنا. طبعا المربعين اللي فوق نسميهم السوبيريور، المربعين اللي تحت ما حنسميهم سوبيريور ولا حنقول انفيريور، نقول المربعين اللي ما هم سوبيريور. اوكي؟ طيب، سوبيريور بدايتها حرف الاس، فمعناته الايرتيك ستينوسيس، البلمونري ستينوسيس، كلهم ejection systolic murmur. بالنسبة للمايترال والترايكاسب طبيعي ما حيكونوا superior، معناته ايش؟ regurgitation. mitral regurg وترايكاسب regurg نسميهم البان systolic murmur. حلوين؟ طيب، نكمل ونعبي. منطقة الإيرتا حيكون فيها كمان الكواركيتيشن of aorta. خلاص؟ بما انه او برضه حنزود ولا يزعلوا التترولوجي of fellow. هذولا كلهم الثلاثة ejection systolic murmur. البلمونري stenosis حنحط فيها aortic او عفوا atrio septal defect، الأسد. خلاص، الأسد superior في منطقة البلمونري. البان تحت الترايكاسب VSD والAVSD، والمايترال ريجيرج مستر حيكون لحاله طبعا، أناني مستر. أوكي؟ طيب، جبت التاي هاي يحيى أنت الحين، يعني بس حطيت لي اللي فوق إجيكشن واللي تحت بان سيستوليك. إيش الفائدة يعني حطيتهم في مربعات؟ حجاوب على هذا السؤال إنه
منطقة الإيرتا أفضل أنواع الميرمر اللي راح تسمعها في منطقة الإيرتا، حتسمع الإيرتيك ستينوسيس، الكواركتيشن في إيرتا، والتترولوجي في فلو. أنواع الميرمر اللي راح تسمعهم أفضل مكان في البلمونيك اريا هي البلمونري ستينوسيس والاي اس دي. الترايكاسب ريجيرج والفي اس دي والاي في اس دي افضل مكان راح تسمعهم فيه في الترايكاسب اريا. والمايترال ريجرجيتيشن او المستر هذا اللي لحاله متكي حتسمعه في الايبكس او حتسمعه في المايترال اريا. اوكي، معلومه حنضيفها، الاي اس دي عنده معلومه الوايد فيكست سبليتنج سكند هارت ساوند. تمام؟ اوكي، هذه معلومه تضيفوها على الاي اس دي. يعني الاسد وايد، يعني ضخم، fixed ثابت، splitting second heart sound. بعد ما رسمنا الرسمة هذه على البورد قبل ما يبدأ الاختبار في وقت الاورينتيشن، حننط بسرعة ونكتب السيستوليك والدايستوليك ميرمر على شكل سريع زي كذا. هنا السيستوليك ميرمر قسمناهم إلى ميد وبان اللي هولو والليت، والدايستوليك إلى ايرلي وميد ليت. كيف حنكتبهم؟ حعلمكم ذحين طريقة حتفتكروا فيها كيف الكتابة. طيب، بعد ما تعلمنا حفظ واستذكار السيستوليك ميرمر بالطريقة الخنفشارية هذيك بالمربعات، حنجي الآن نكتبها بهذه الطريقة. حنكتب السيستوليك على اليسار والدايستوليك على اليمين. حنكتب الميد والبان والليت في السيستوليك. بناء على الرسمة السابقة بتزودنا جزئية الليت اللي هي المايترال فالف برولابس في السيستوليك. لما نجي على الدايستوليك هو عكس السيستوليك بالضبط. لو قلنا ايرتيك ستينوسيس في السيستوليك، حنجي نتكلم في الايرلي ايرتيك ريجرجيتيشن، وحنتكلم في البلمونيك ستينوسيس حنجي نقول هنا pulmonary regurgitation. إذا الايرتيك ريجرجيتيشن والبلمونري ريجرجيتيشن هم early diastolic murmur. أوكي؟ بما أنهم عكس بعض، نجي كمان نتكلم على البان، هو عكسه الميد والليت. mitral regurg حنقول mitral stenosis، وترايكاسب regurg حنقول ترايكاسب stenosis. بهذه الرسمة إن شاء الله تعالى نكون غطينا معظم الميرمرز اللي موجودة، أو الرسمتين هذه، الرسمة المربعات الخنفشارية هذيك والرسمة هذه. حنفتكر إن شاء الله تعالى معظم الميرمرز وأهم الميرمرز، وحنجاوب على أكثر الأسئلة بناء على هذه الرسمتين. في حاجة ريديكولس تحفظوا فيها زي المايترال ريجيرج مستر، قلنا هو لحاله. في مستر بن يجي في بالنا دائما، في مستر بان سيستوليك. ولما أتكلم عن المس اللي هي مايترال ستينوسيس، في مدام MDM مدام ميد دايستوليك ميرمر. تمام؟ حاجة ريديكولس لكنها تنسخ في المخ وتسهل لنا الريكول، وأي واحد يسألك مثلا. بكذا نقول إننا الحمد لله غلقنا جزئية الميرمر بنسبة 95%. الآن بقي الجزء السهل اللي هو جزء المانجمنت. هذا عليكم، لكن احنا غطينا الجزئية الأصعب، هي جزئية استذكار الميرمر اللي دائما الناس بتلخبط فيها، ودائما يعني بتجاوب على أسئلة غلط، لأنه أحيانا بيجيب لك السؤال، الهنت الوحيد في السؤال هو الميرمر، هو اللي يحدد لك نوع الانومالي أو نوع مثلا الابنورماليتي، عشان خلالها أنت تحدد المانجمنت. فهمتوا كيف؟ فإن شاء الله تعالى أكون ساعدتكم وأفدتكم، وإذا عندكم أي استفسارات أنا تحت أمركم، هذا حسابي في تويتر، وتفضلوا في أي وقت. يعطيكم ألف عافية.